حقك عليا يا ام عرب. ام عرب واللي خدته منك هرجعه لك. اجي ابوس دماغك، حقك عليا. ما تستغربيش، هو عارف ان النبوءه طلعت كذبه كبيره، كان مخطط لها عطوه مع فهيم، وده اللي مخليه مصدق ان عرب دلوقتي ابنه. الحمد لله الحمد لله، منك لله يا عطوة، منك لله زي ما فرقتنا. عرب ده ابني، ابن قلبي، اللي عشان خفت عليه مشيته من قدامك، قربته، ما كانش ليا الحق ان انا احضنه.